اذا كما كتشوفوا معايا هنا اصدقائي، الدرس ديال future perfect. اول حاجه غادي ندرسوا وهي definition، التعريف future perfect. اذا perfect is the verb tense that is used to show that an action will finished before a particular time in the future. هذا الفيوتشر بيرفكت هو واحد التنس، واحد الزمن اللي كنستعملوه باش نبينوا واحد لاكسيون، واحد الحدث اللي غادي ينتهي قبل واحد الوقت، واحد الوقت اللي غتبدا فيه واحد لاكسيون اخرى في الفيوتشر اللي هو في المستقبل. لذلك سمي بالمستقبل التام فيوتشر بيرفكت، لانه كيسالي قبل واحد الوقت في الفيوتشر اللي في المستقبل، كيحبس هو وكتبدا اكسيون اخرى. هذا هو التعريف ديال فيوتشر بيرفكت. دابا من بعد ملي شفنا التعريف ديالو غندوزو ذا فورم، كيفاش يمكن لنا نصاوبوا هاد الفيوتشر بيرفكت، ولا كيفاش يمكن لنا نتعاملوا معاه، ولا كيفاش يمكن لنا نصيغوا جمله باستعمال الفيوتشر بيرفكت. The form of future perfect is a subject plus will have، دائما will have plus past participle of the verb. إذا كنديروا السبجكت اللي هو الضمير، كنزيدوا ليه will have، دائما كتبقى هي فيكس will have، وكنزيدوا لها الباست participle of the verb اللي حنا باغيين نكونجيغيو. إلا عندنا regular verb راه كنزيدوا ليه غير ed. إلا عندنا irregular verb كاينه واحد لا ليست كتحفظوها، وباش يسهل عليكم ديروا الباست بارتيسيبل. دابا غندوزو للستيتمنت. عندنا positive statement or positive sentences. the form ديالها اللي هي subject plus will plus have اللي قلنا ديما كتبقى ثابته. كنزيدو ليه past participle of the verb، كنزيدو ليه plus verb الى غير ذلك plus complement here. example I will have finished my report by the end of this month. إذن غادي نكون ساليت الرابور ديالي ولا التقرير ديالي مع منتهى by the end of this month، مع منتهى هذا الشهر. اذا من لهنا الاخر ديال الشهر غيلقاني ساليت الرابور ديالي، ساليت التقرير ديالي. هذا في الحاله العاديه ديال الفيوتشر بيرفكت. ولا بغينا نصيغو النيجاتيف ستيتمنت، الا بغينا نصيغو النيجاتيف ستيتمنت كنقولوا السبجكت بلاس ويل بلاس نوت. هذيك النوت ديال النفي كنديروها دائما ما بين ويل وبين هاف، دائما في النيجاتيف ستيتمنت subject plus will plus not plus have plus past participle of the verb. example he will not have done it by this evening. ما غاديش يقدر يكملها by this evening بهاد الليله، يحتاج اكثر ديال الوقت باش يكملها، اذا ما يكملهاش في هاد الليله. غندوزو question form، كيفاش بغينا نصيغو السؤال، وضعية السؤال باستعمال future perfect. عندنا will plus subject plus have plus past participle، كنقلبوا مع هذه كنردو will هي الاولى، كنزيدوا لها subject، كنزيدوا لها have، كنزيدوا لها past participle of the verb، وكنديروا question mark، كنديروا علامة الاستفهام باش تكون عندنا الجملة تامة وكاملة صحيحة. example will you have written me a letter؟ واش كتبتي لي رسالة؟ that's question. دابا بقى لنا the use of future perfect. when we can use future perfect، امتى يمكن لنا نستعملوا هذا الزمن، ولا باش يمكن لنا نتعرفوا على هذا الزمن ملي كنشوفوه في شي جملة. هادو هما الاستعمالات اللي خاصنا نضبطوا باش يمكن لنا نعرفوا الزمن ديال future perfect، ولا الا تلاقينا معاه في شي question ولا في شي تكست نتعرفوا عليه وغيجينا ساهل نعرفوه.
the future perfect takes place before another action in the future. قلنا هنايا the future perfect takes place before another action in the future. إذن ديما الفيوتشر بيرفكت اللي هو المستقبل التام كياخد واحد المكان قبل واحد المكان ديال واحد لاكشن، واحد الحدث قبل واحد الحدث آخر في الفيوتشر. غناخدو الإكزامبل باش يبان توضح الفكرة مزيانة. هنا when you get this message I will have left for New York. ملي تقرا هذا الميساج ولا ملي وصلك هذا الميساج I will have left for New York غتلقاني غادرت لنيويورك. I will have left. إذن عندنا action. إذن another action. The first action اللي هي هذه اللي هضرنا عليها كياخد واحد لاكسيون before another action in the future, and the second action the man he will get this message. That's the second action. Another example. I hope that I will have finished my work before the weekend. I hope that I will have finished my work before the weekend. كنتمنى نكون ساليت تنتمنى نكون ساليت العمل ديالي قبل الويكند، قبل الاخر ديال السيمانه. اذا before هناك استعملنا before. Then it take an action before another one in the future. Another example. By the end of the month, she will have completed the English course. إذن مع انتهاء الشهر سوف تكون أتممت the course English دروس الإنجليزية. إذن الناس اللي كيبريباريو مثلا حاليا الباك يمكن لهم يصيغوا هذه الجمله بهذه الطريقه. حتى نتوما يمكن لكم تقولوا مثلا by the end of June I will have completed the English course, or I will have completed all my course of second baccalaureate exam. It's an easy example to use. Another use of the future perfect, we use it about duration in the future. ملي يكون عندنا واحد duration in the future، واحد long action in the future، عندنا واحد لاكسيون في الفيوتشر واللي متعلقه بواحد specific time، اللي عندها واحد الوقت اللي هو محدد مضبوط. Example: he will have worked in Japan for exactly 30 years. It means a long action. 30 years. By 2020. إذن هنا specific time in the future 2020. وهنا a duration, a long duration, it means 30 years. And now another use to talk about an action that will finish before a certain time in the future. إذن باش نهضروا على واحد لاكسيون اللي غادي تسالي قبل واحد الوقت، اللي غتسالي في واحد الوقت في الفيوتشر، ولكن وقت خصو يكون specific time in the future. هذا الاستعمال هذا عنده علاقة مع واحد الوقت اللي هو محدد، ماشي a long duration ولكن وقت محدد. مثلا by 8 o'clock of tomorrow, it's a specific time in the future. or by this evening مثلا. هذه مزيانة. نشوف example by 8 o'clock of tomorrow. إذن مع حلول الساعة 8 صباحا I will have taken off for Japan. إذن غنكون غادرت الجابان. وعندنا عاوتاني to express conviction that something happened
in the near past. الا بغينا نهضروا على شي حاجه اللي انا متاكد منها يلاه وقعت، شي حاجه يلاه وقعت في الباست. هنا غنشوفوا the guests will have arrived at the hotel by now. It means I am sure that the guests have arrived to the hotel. أنا متأكد. مثلا هنا عندنا قلنا the guests will have arrived at the hotel by now. إذن الضيوف غادي يكونوا وصلوا الأوتيل حاليا دابا. إذن it means I am sure that the guests have arrived at the hotel. وصلوا ملي كنكون انا متاكد من شي حدث وقع ولكن near the past، يلاه وقع واحد في الماضي ولكن يلاه الماضي القريب، يلاه دابا واحد الوقت قصير في الباست. كنستعملوا في هذه to express the conviction ملي كان او بيان to express certainty ملي كنبغي نهضروا على شي حاجه اللي انا متاكد منها. another use time expression used with future perfect. عندنا some time expression, some expressions that go with time or with specific time or something like that. حتى هما كيعبروا لنا ولا those are keys that we can know that these sentences express future. That's it. بعد هاد الكلمات هما كيكونوا عندنا بعض المفاتيح باش يمكن لنا نعرفوا بان هاد الجمله اللي عندنا ولا هاد الزمن اللي معطي لنا في الجمله كيتحدث على المستقبل. اذا عندنا by plus something by the end ولا by the end of this month, by the end of this week, by the end of the June, by the end of April. Everything by plus something or by the time مع مرور الوقت or before also until till by then by the end of plus something by tomorrow. Those are time expressions that we can use with future perfect tense. So now if you have any question about that time, you can ask me right now. I will answer you.